السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتي خواتاتي وليداتي وبنياتي، كدايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. اليوم إن شاء الله نهار جديد وفيديو جديد، نتمنى نلقاكم في أحسن الأحوال. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأعز الإسلام والمسلمين، وانصر إخواننا المستضعفين في غزة وباقي فلسطين وفي السودان وسوريا ولبنان، في كل مكان يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. الأحباب، نطلبوا الله سبحانه وتعالى يسر أمورنا وأموركم وأمور جميع المسلمين، ورزقنا ورزقكم حسن الخاتمة. اللي مريض الله يشافيه ويعافيه، قاعد وسادو. اللي عنده شي كرب شي هم كما بغا يكون، طلبوا الله سبحانه وتعالى يفرج عليه في القريب العاجل. اللي عنده الدين طلبوا الله سبحانه يقضي عليه الدين. كذلك نطلبوه يبارك لنا في صحيحتنا، في خوتنا، في حبابنا، في معز علينا، في والدينا، في وليداتنا. وبالنسبة لوالدينا اللي ميتين الله يرحمهم ويغفر لهم ويتجاوز عنهم، يبدل سيئاتهم حسنات ويرفع لهم الدرجات، ويكونوا مسكن الفردوس الاعلى بجوار الرسول صلى الله عليه وسلم بعفوك وكرمك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي يكون تقسيم الميزانية ديال شهر 12. غتقولي يا خالتي قلتي لنا ما شهر 12 ما فيهش المصاريف، ما عاد كديري تقسيم الميزانية. يا بنتي ضروري غندير تقسيم الميزانية. علاش؟ انا الا ما بغيتش ندير تقسيم الميزانية ما نديرش تقسيم الميزانية، يعني هاد الفلوس اللي غنديرها هاد الشهر هادي غادي نجمعها في واحد الجهة ونخليها، لان غادي نوفرها ما خاطر فلوس ولدي وبنتي هي اللي غادي نحيد من هنايا. ولكن بغيت نقسمها معكم، لان الا كانت شي حبيبه حتى هي بغات دير واحد الشهر ديال بدون مصاريف دار وما عندهاش، انا غادي نكمل لكم من بعد، وما عندهاش فليسات بحال هكا شي شحال ديال ما خويت الاظرفه ديالي على هاد الشهر هذا. الا ما كانش عندها في الفلوس في الاظرفه ديالها، يعني الاظرفه ديالها كانت خاوية تستعمل داكشي اللي حطت، فضروري دير تقسيم الميزانية، كل ظرف تحط له فلوسه، وحتى لاخر الشهر الا نجحات وما خسرات حتى شي حاجة تجمع داك الفليسات ودير بها الهدف اللي حطاتو لداك الشهر بدون مصاريف. نتمنى تكونوا فهمتوني. يعني مثلا عندها واحد 500 ريال هي الميزانية ديالها في داك الشهر، حطاتها مجموعة، قال دابا هذا الشهر ما غاديش نصرف ونحطها مجموعة، ولكن حنا كنقولوا ما غاديش نصرف، ولكن ما عرفناش شنو غادي يوقع من غدا يكتب علينا عليكم مكاتب الخير. الا خليتيها مجموعة الحاجة اللي طرات غتمشي تهزي منها في اخر الشهر تلقاي كبيرة ضيعتي الميزانية ماشي وفرتيها، فهمتيني. اما الا درتيها كالاظرفه فكتكوني مرتاحة، الا احتاجيتي الطبيب وضروري غتهزي من الظرف ديال الطبيب، احتاجيتي حاجة تهزي غير الظرف ديالو وتبقى لك الميزانية مزيانه، فهمتيني. لذلك انا غادي ندير تقسيم الميزانية غير باش تستافدوا الحبيبات ديالي، بلا بغات دير شي وحده كما قلت شهر بدون مصاريف. قبل ما نديروا الميزانية كنشوفوا شنو وفرنا. التقضيه كانت عندي 300 اورو ما وفرت منها حتى حاجة، كانت بقات لي 50 اورو انا شاركت معكم المرة اللي فايته، درتها في تقديت بها بالنسبة لهاد شهر 12. ولدي مازال عنده 50 اورو، بنتي خلاص عندها 60 اورو ما شايفاهاش، طايقة عندها 50 اورو، ولكن هاد الشهر السيمانة الجاية غتكون عند البيطاري، ما عرفنا شحال غادي تخرج لنا هاد القضية. بالنسبة للصحيحه عندي 110 الاورو، بالنسبة للمدرسة عندي 100 اورو، بالنسبة للملابس عندي 200 وشي حاجة. داكشي علاش ما كنتش انا نخوي الاظرفه هاد الشهر اللي فاتت باش نخليهم لهاد الشهر ما نزيرش راسي. رمضان خلاص ما نهضروش عليه ما نقيسوش هو والعيد. بالنسبة للطوارئ عندي 60 اورو، وبالنسبة للضيوف عندي 50 اورو. هذا ال loisirs، هذه الترفيه عندي 50 اورو، كذلك الضيوف عندي 50 اورو. بالنسبة لل stock عندي 150 اورو اللي كنت كل شهر كنحط له شوية. هذا خلاص التحدي ديال 5 اورو. هنا غتشوفوا 20 40 اورو هكا، غير لان محتاجه للصرف وصرفت من عندي. قلت لكم الا ما بغيتش انا ندير تقسيم الميزانية ما عندي حتى حاجة، الحاجة اللي احتاجتها الظرف اللي احتاجيته راه عندي فيه الخير والبركة باش نواجه داك الحدث اللي وقع. ولكن مع ذلك درت تقسيم الميزانية باش حبيباتي ما قلت لكم الاظرفه ديالك خاويين ضروري ديري تقسيم الميزانية. المهم غندوزو لتقسيم الميزانية اللي درت هذا الشهر. نتمنى ما نكونش برزتكم وفهمتوني. كتبوا لي البنات واش فهمتوا شنو المقصد ديالي، نعطيكم الرضا. وتنشكر حباباتي بزاف، تنشكركم شكرا جزيلا، بارك الله فيكم، الله يجعله ميزان حسناتكم اللي تيتفاعلوا مع القناة مع الفيديوهات ديالي، تيخليو التعاليق تخليو خليبات، شكرا جزيلا بارك الله فيكم، الله يخطيكم عليا. المهم الحباب درت لهم تقسيم الميزانية، درت هذا الشهر 650 اورو. جبت هذا اللي عقل حبابي القدام، راه كنت وريت لكم في راس العام اللي فات. دابا عاد كتاب نخرجو. دابا غندير فيه هاد الشهر باش ما نخلطش، هذا نخليه جانبا، وهذا غندير فيه الفليسات ديال هاد الشهر اللي بغيت نوفرها وما نقيسوش نهائيا ان شاء الله. نتمنى ما نقيس لا هذا لا هذا، غنشوفوا. المهم درت 50 اورو للتوفير، 50 اورو للتوفير هي هذه. 50 اورو للتوفير غادي نخليها في التوفير. من بعد التوفير عندي التقديه، درت 350 اورو البنات. 1 2 3 4 5، ها 100، وهذه 100 كذلك، 100 200 300 300، قلت انا 350، ها 20، ها 40، وها 50. فرقت هادشي البنات، غير غلطت وليت نعاود معكم وصافي. هاد التقضيه 350 انا كاتبها هنايا، انا كاتبها هنا. درت هادشي البارح جوج، لان اليوم حنا 3 في الشهر، 2 في الشهر 350 هنا. ولدي ها 50 اورو ديال ولدي، 50 اورو ديال بنتي، موراها القطيطه شحال حطيت لها؟ 30 اورو، عندها 50 غنزيدها 30 هي 80، لان قلت لكم هاد السيمانة الجاية ان شاء الله تمشي للبيطري، وما نعرفنا باش حتى علينا القضية. المدرسة 10، ما هي نا درنا طايقة، من بعد طايقة الصحيحة 10، حتى هي انا كاتباها هنا 10. من بعد المدرسة الصحيحة عندنا المدرسة من بعد المدرسة عندنا الملابس حطيت فيها 20، ملابس. رمضان حطيت فيه 20، رمضان بصراحة مضيعة ولكن ما كرهتلوش، كل مرة كنحط له شوية بشوية. الشهر الا بقينا حيين ان شاء الله الشهر الجاي نتهلا في رمضان. اذن الملابس درت له 20، ورمضان درت له 20، العيد 10، ها العيد 10، الطوارئ حتى هي 10. الترفيه راه وريتكم البنات درت 30، شحال هادي ما حطيت في الترفيه، عندنا فيه 50، بس دابا 30 هي 80. مرة بنادم يدير شي حاجة لراسو مع وليداتو. ها 30 ديال نتمنى ما نكونش غلطت. بالنسبة للضيوف درت له 10، هي هذه البنات. 650 اورو كيما حسبتها كيما درتها في الاظرفه. فهمت. التوفير درت فيه 50، التقديه 350، ولدي وبنتي 50 50، عطاتني هنا 500. الطايقه 30 اورو، الصحة 10، الصحة تندير فيها 10 لان الدواء ديالي remboursé 100%. المدرسة درت فيها 10، والملابس درت فيها 20، عطاتني هنا 70. ورمضان خلاص عطاتني هنا درت فيه 20، العيد 10، الطوارئ 10، والترفيه درت 30 عطاتني 70. هنا الضيوف درت له 10، اما ال stock ما درت له حتى حاجة، صفر. علاش؟ لان الشهر اللي فاتت راه تهليت في ال stock، ودابا تبارك الله راه عندي 150 اورو بالنسبة لل stock. غادي نساعد ال stock شوية الشهور الجايين ونرد البال لرمضان ان شاء الله الا بقينا حيين، لانه راه على الابواب. الاظرفه ديالي هي هذه، غنخليها ان شاء الله حتى لاخر الشهر وغادي نحلها معكم عاوتاني. غادي يكون دابا حنا الناس 650، بالنسبة في اخر الشهر غادي على الاقل تكون عندي 150 اورو، لان ولدي لا هز 50 ديالو، بنتي هزت 50 ديالها، و50 درتها في الظرف، هي 150، غنحيدوها من 56 غتبقى لي 500. غنحاول ان شاء الله الرحمن الرحيم هذا الشهر غادي نوفر 500 اورو. نتمنى هذا الفيديو يكون خفيف ظريف على قلوبكم، واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه في حماية الرحمن. احبكم في الله.